السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحث علم الأحياء بعنوان سر الحياة الشعبة 3 الأول ثانوي. مرحبا أيها الزملاء، سنعرفكم اليوم على أحد أسرار الحياة. هل حذرتم ما هو؟ نعم، إنه الماء. الماء مادة شفافة عديمة اللون والرائحة، وهو المكون الأساسي للجداول والبحيرات والبحار والمحيطات، وكذلك للسوائل في جميع الكائنات الحية، وهو أكثر المركبات الكيميائية انتشارا على سطح الأرض. مما يتكون الماء. يتألف جزء الماء من ذرة أكسجين مركزية ترتبط بها ذرة الهيدروجين على طرفها برابطة تساهمية، بحيث تكون صيغته الكيميائية H2O عند الظروف القياسية من الضغط ودرجة الحرارة. يكون الماء سائلا، أما الحالة الصلبة فتتشكل عند نقطة التجمد وتدعى بالجليد، أما الحالة الغازية فتتشكل عند نقطة الغليان وتسمى بخار الماء. لماذا هو سر الحياة؟ إنه مصدر الحيوية والحياة في هذا الكون الذي نعيش فيه، ولا غنى للإنسان والحيوان والنبات عن الماء. والماء هو أحد أهم المكونات الغذائية التي يحتاج إليها كل كائن حي بلا استثناء، ويشكل الماء بنسبة 70% من وزن الكائن الحي. قد تصل هذه النسبة إلى حوالي 90% في بعض الكائنات الحية الأخرى. وقد أكد القرآن الكريم على أهمية الماء باعتباره أساس الحياة وجوهرة الوجود. يقول الله عز وجل: وجعلنا من الماء كل شيء حيا. سورة الأنبياء الآية 30. وقد ورد ذكر الماء في القرآن الكريم بمعناه الذي نعرفه 59 مرة. حيا وضح القرآن الكريم أهمية الماء وضرورته لجميع الكائنات الحية، وجميع الموضوعات التي ورد فيها ذكر الماء في القرآن الكريم يكون مرتبطا بالأرض، وهي إما أن تكون ميتا أو خاشعا أو هامدا، فينزل الماء عليها فتهتز وتربو وتنبت من كل زوج بهيج. فكان الماء هنا بمثابة الروح للجسد، يحيا عندما تنفخ فيه الروح ويموت عند مفارقته لها. يقول الله تعالى: وترى الأرض هامدا فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. سورة الحج. وتسبب ملوثات الماء في الأعوام السابقة بأمراض خطيرة مثل الكوليريا والإسهال والدوسنترية والتيفود والالتهاب الكبدي الوبائي والبلهارسيا. وتؤكد الإحصائيات أن أكثر من نصف سكان العالم يعانون من الأمراض الناتجة عن عدم توفر المياه الشرب. كيف تعامل الإنسان مع هذه الثروة العظيمة ورغم القسوة للماء والتي ترفض على الإنسان مسؤولية الحفاظ عليها، باعتبار أن ذلك جزء من الحفاظ على حياته وحياة الكائنات الحية الأخرى والتي سخرها الله. لا إله أن الإنسان قد فعل العكس في كثير من الأحيان، فقد قام الإنسان بتلوث المياه والخاصة في هذا العصر، ومن ذلك تلوث المصطلحات المائية والتي تشمل الأنهار والبحيرات والبحار والمحيطات. وقد تحولت هذه المصطلحات إلى سنة مهملان علمية ومحلية لكل ما يريد الإنسان أن يتلخص منه من فضلات ومخالفات ومصانع وصرف صحي غيره. إن الماء من الطاقة المتجددة النظيفة التي لا تسبب أي تلوث للبيئة، ومن فوائده أيضا يعطي مظهرا جميلا للطبيعة، فيفضله تصبح طبيعة خضراء يانعة ويصبح الشجرة مثمرة والأزهار تنتثر عبرها وتصبح الأرض جرداء أو خضراء، كما يمنع من حدوث التصحر في الأرض الزراعية ويسمح فيها اتزان المناخ وتلطيف درجة الحرارة. الماء من المصادر التي يتمدن بالحياة والسرور. الماء مصدر للحياة والفرح في الوقت نفسه، ويظهر هذا جليا عندما تسقط الأمطار أو يسقط الثلج، فيهلل الناس فرحا بقدومه. لهذا من الواجب الحفاظ على الثروة المائية من أي مصادر تلوث، ومنع تلويث الماء بالأسمدة العضوية والكيميائية والمواد السائلة من المخالفات البشرية والحيوانية التي تصل إلى الماء من محطات الصرف الصحي. وفي الوقت نفسه يجب الحفاظ على مصادر الماء الجوفية من التلوث واستغلال الماء بشكل أمثل.
ختاما، الحفاظ على الماء أولوية للبقاء. الحفاظ على الماء من أهم القضايا التي تسعى الدول لإيجاد حلول لها في ظل انتشار الجفاف، والعمل على جميع الأصعدة الخاصة والحكومية كافة. فوجود الماء مرتبط ارتباطا مباشرا بالحياة والبقاء، ولو حدث وانتهى وجود الماء على الأرض ستنتهي الحياة بلا شك. وكما وصفته العرب قديما: الماء أهون موجود وأعز مفقود. وتظهر المعاناة الشديدة لدى الكثير من الدول التي تعاني من شح الأمطار وانعدام وجود المصادر المائية مثل البحار والأنهار والينابيع، وهذا بحد ذاته يشكل التحدي الأكبر بالنسبة للدول والحكومات.